اليوم راح تسمعون أحلى قصة بحياتكم. بهاي الحلقة راح نتكلم عن الإمام الحسين أول ما ينولد لحد ما يستشهد. لبيك يا حسين. لبيك يا حسين. انولد الإمام الحسين عليه السلام بسنة 626 ميلادي، تحديدا بالمدينة المنورة اللي حاليا موجودة بالسعودية. الإمام الحسين هو حفيد النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وأبوه هو الإمام علي عليه السلام، وأمه فاطمة الزهراء. يعني ماكو أرقى من هيك عائلة بالتاريخ. من كان الإمام الحسين عليه السلام طفل كان محبوب ومدلل كلش، خصوصا عند النبي محمد. كان دائما الرسول يقعده بحضنه وياخذه وياه كل يومية للمسجد، ويحبه بشكل مو طبيعي. الإمام الحسين عنده أخ اسمه الحسن، وهذا أكبر من عنده بسنة واحدة، وعنده أخ اسمه العباس، وعنده أخت اسمها زينب. بشكل عام تقريبا عنده 27 أخ وأخت، بس ما ذكرتهم لأنه القصة متمحورة بس على اللي ذكرتهم، هم أبطال هاي القصة. الحسين عليه السلام يقولون من كان عمره 6 سنوات كان يختلف عن كل الأطفال. الروايات تقول كان عنده أدب وأخلاق، من تشوفه تحسه طفل واعي فاهم عكس بقية الأطفال. النبي محمد كان أبد ما يحب يشوف الإمام الحسين عليه السلام يبكي، وكان دائما يقول للأمة: ألم تعلمي إن بكاءه يؤذيني؟ وكان دائما يوصل العالم يقول لهم: لا تبكوا هذا الصبي. بيوم من الأيام النبي محمد صلى الله عليه وآله باوع على الإمام الحسين عليه السلام من كان طفل، وقال للعالم: هذا الطفل سيقتل على يد أمتي. فالعالم كانوا يباوعون عليه ويستغربون، معقولة إحنا اللي راح نقتله؟ فما حد كان يصدق، وكانوا دائما الناس يشوفون النبي محمد يبكي على الإمام الحسين. فالنبي محمد يعتبر هو أول من بكى على الحسين، وكان دائما يجتمع بالناس ويقعد الإمام بحضنه ويقول لهم: حسين مني وأنا من حسين، أحب الله من أحب حسينا. الشيء العجيب بهاي العبارة وين؟ الرسول يقول حسين مني، معناها الحسين من الرسول، وهذا واضح لأن هو حفيده وابن بنته، يعني هو يرجع له. بس التكملة مالتها من قال: وأنا من حسين، هنا القوية. شلون الرسول من الحسين؟ وهاي معناها بنهاية القصة راح تعرفوها. الرسول كان دائما يربط نفسه بالحسن والحسين بشكل غريب كلش، يعني ربط حبه بحبهم. المشكلة شقد ما كان الرسول يوصي الناس على حبهم، بالنهاية الصدمة وين؟ الصدمة انه كل احفاد الرسول ماتوا، يا اما مقتولين بالسيف، يا اما مسجونين، يا اما مسمومين. شلون؟ عجيبة ترى. فكان الرسول يدري انه اكو ناس راح تكره أحفاده من بعده. الإمام الحسين عليه السلام عاشر النبي محمد 7 سنوات، طول هاي ال7 سنوات هو وطفل ما يفارق الرسول ولا لحظة، لحد ما توفى الرسول. من توفى الرسول صلى الله عليه وآله وسلم، الإمام الحسين بدأ يتعلم من أبوه الإمام علي، صار يرافقه وين ما يروح، ويتعلم من أمه فاطمة الزهراء، لحد ما صار الإمام الحسين عليه السلام شاب. مرت الأيام وكبر الإمام الحسين عليه السلام، واستشهد أبوه الإمام علي، وأمه فاطمة الزهراء استشهدت. شوفوا كلهم شهداء، يعني حياته كلها قهر بقهر. تخيل إنسان أبوه شهيد، وأمه شهيدة، وابنه شهيد، وحفيده شهيد، وحفيد حفيده شهيد،
وهو شهيد، وهو مو شهيد عادي، هو سيد الشهداء. خلونا نحكي شوية عن شباب الإمام الحسين عليه السلام. كان الإمام الحسين عليه السلام مليان علم، وكان شجاع كلش، وشارك بهواي حروب ويا أبوه الإمام علي عليه السلام. وكانت من صفاته انه هو كريم كلش، وكان مثال للشباب اللي كانوا عايشين بوقته، بحيث بقية الناس يتمنون ابنهم يصير مثل الإمام الحسين ومثل أخلاقه وعلمه وثقافته. المهم، بعد ما استشهد أبو الإمام علي عليه السلام، أخوه الحسن صار خليفة بمكان أبوه. فبهاي الفترة اللي صار بيها الإمام الحسن خليفة، الدين الإسلامي شبه انقسم، وصارت ناس تحكم باسم الدين الإسلامي بغير أماكن. فكان أكو شخص اسمه معاوية بن أبي سفيان. هذا الشخص كان يكره الإمام علي عليه السلام. فمعاوية هذا كان يحكم بالشام اللي هي حاليا سوريا. كانت قبل ماكو شيء اسمه عراق وسوريا وسعودية. كان العراق يصيحوا له الكوفة، وسوريا يصيحوا لها الشام، والسعودية مكة والمدينة. فهذا معاوية من حكام وصار على أساس أنه هو أمير المؤمنين وخليفة على المسلمين، قام يقتل وينهب ويبوق بكيفه باسم الدين، وكان كلش يكره الإمام علي عليه السلام، بحيث انطى أمر للناس أنه يلعنون الإمام علي عليه السلام بكل أذان. فالحسن أخو الإمام الحسين كان يحكم بالسعودية ويا محبينه، بينما معاوية كان يحكم بالشام وإلى أتباع كلش كبيرة حتى بالمدينة وبمكة. فالإمام الحسن قرر يسوي صلح ويا معاوية حتى لا يصير حرب بين المسلمين أو حتى الدين ما يتفرق. فتصالح الحسن ويا معاوية. سوى هذا الشيء على مود يقدر يعالج اللي بقى من الدين الإسلامي، لأن لو ما الإمام الحسن متصالح ويا معاوية كان الدين الإسلامي كله انهدم، كله بسبب معاوية. فبهاي الأثناء كان الإمام الحسين واقف ويا أخوه ويأيده على كل كلامه، وكانوا اثنينهم متفقين على كل شيء. أهل العراق كانوا طابقين ويا معاوية، فكانت تجي رسائل للإمام الحسن من العراق مكتوب بها احنا نريد نصير انصارك ونريد نصير وياك ونرجع نتبعك. فكان الامام الحسن ياخذ هاي الرسائل ويشمرها بالنهر. فمرة من المرات شافته جارته، قالت له ليش هيك تسوي وليش تشمر رسائلهم بالمي؟ فقال لها من أهل العراق قوم لا يرجعون إلى حق ولا يقصرون على باطل، أما إني لست أخشاهم على نفسي ولكني أخشاهم على ذلك، ويأشر على الحسين. فكان حاس بالعراق راح يصير شيء على أخوه الحسين. عموما مشى الوضع تمام وصار الصلح بين معاوية والحسن. بعد فترة معاوية ايش سوى؟ جاب شخص اسمه مروان بن الحكم، دز على زوجة الإمام الحسن، قال لها أريدك تسممين زوجك، وإذا سممتيه ومات معاوية راح يزوجك ابنه اللي اسمه يزيد. يزيد ابن معاوية. فعاد اقتنعت زوجة الإمام الحسن، والله تخيل ماكو هيجي مرة ترى، ففعلا حطت له السم وخلت الإمام الحسن يشربه. السلام على الإمام المظلوم صاحب الكبد المسموم والقبر المقدوم. فعاد استشهد الإمام الحسن عليه السلام. والروايات تقول معاوية من سمع بالحسن استشهد
كانت عليه تعابير فرح مو طبيعية ووجهه كله سرور، رغم انه كان اكو صلح بينه وبين الحسن، بس هو كسر الصلح وما التزم بيه. بعد ما استشهد الامام الحسن عليه السلام، اخذ الامام الحسين مكانه. رغم اللي سواه معاوية، الامام الحسين ظل ملتزم بهذا الصلح، مع العلم هو ما كان رايد هذا الصلح، وكان دائما يقول للامام الحسن خلينا نعلن الحرب عليه، بس رغم هذا الشيء ما كسر كلمة أخوه. فظل الحسين ملتزم بالصلح لحد ما توفى معاوية بعد مرور 10 سنوات. بس معاوية قبل ما يموت ايش سوى؟ من أحد اتفاقيات الحسن أنه معاوية بعد ما يموت لازم يصير الإمام الحسين هو خليفة على المسلمين. بس معاوية ايش سوى؟ عين ابنه يزيد بمكانه، وقبل ما يموت خلى كل الناس تبايع ابنه يزيد. المشكلة وين؟ المشكلة هذا يزيد ابنه على حسب الروايات يقولون كان فاسق، وكان يشرب الخمر، وكانت حياته كلها محرمات، وكان قاعد بقصر كله خدم. فمن استلم السلطة الناس كلها بايعته، فشلون مثل هيك إنسان يصير خليفة على المسلمين ويلقب بأمير المؤمنين والإمام الحسين حفيد الرسول موجود؟ رغم هذا الإمام الحسين كل شيء ما سوى. فيزيد دز رسالة للإمام الحسين قال له أريدك تبايعني مثل ما بايعون الناس للخلافة. فشلون يعني؟ معقولة الإمام الحسين يبايع هيجي إنسان؟ كارثة يعني. فالإمام الحسين رفض مبايعة يزيد. الإمام الحسين من عرف بيزيد يريد يصير خليفة على المسلمين قال إنا لله وإنا إليه راجعون وعلى الإسلام السلام إذا بليت أمة براع مثل يزيد. فقرر الإمام الحسين ما يسكت على هذا الشيء ويطلع من المدينة المنورة يروح للكوفة على مود يسوي ثورة على يزيد ويزيل هاي الحكومة الفاسدة اللي دا تحكم الناس باسم جد رسول الله. فقال الإمام الحسين عليه السلام إني لم أخرج إشرا ولا بطرا ولا مفسدا ولا ظالما، وإنما خرجت لطلب الإصلاح في أمة جدي رسول الله. ومنا بدت قصة أرقى معركة خلال
من عرف يزيد انه راح يجي الامام الحسين للكوفة اللي هي العراق، قرر يدس شخص للكوفة اسمه عبيد الله بن زياد، وياه جيش كلش كبير، وفهمه قال له لو تخلي الامام الحسين يبايعني لو تقتله وتقص راسه وتدزه الي. ففعلا دز كومه جيوش للعراق. السبب اللي خلى الامام الحسين يروح للعراق ويسوي الثورة هناك وما سواها بمكة لان كانوا بمكة هواي ناس تابعين ليزيد، فخاف ليقتلوه هناك وما يقدر يقوم بهاي الثورة. وايضا طلع من مكة على مود الكعبة لا تتضرر او ينتهكون حرمة مكة، فلهذا السبب ما راد يسوي ثورة بيه، فاضطر يروح هو واخوانه وكل اهل بيته واصحابه من المدينة للكوفة. بس قبل ما راح دز ابن عمه اللي هو اسمه مسلم بن عقيل، قال له روحوا بلغ اهل الكوفة بالعراق اني راح اجي، حتى يحضرون نفسهم ويدعموني ويبايعوني. ففعلا وصل مسلم بن عقيل للعراق وقنع العالم وجمع هواية ناس، وهواية ناس أيدت كلامه وقال له احنا وياك ويا الإمام الحسين. تقريبا قنع 30,000 شخص بالعراق يوقفون ويا الإمام الحسين. فجماعة يزيد اللي هناك وصلوا له رسالة، قال له ترى الإمام الحسين دز ابن عمه مسلم بن عقيل ودا يقنع كوم عالم وياه. فيزيد قرر يغير الوالي مال الكوفة، دزلهم واحد اسمه عبيد الله بن زياد وخلاه يصير والي على الكوفة. هذا عبيد الله بن زياد فد واحد حقنه سوى خطبة جمع بيها كل أهل الكوفة وظل يهدد بيهم وقال لهم راح نقتل شكو واحد يوقف ويا الإمام الحسين. فأهل العراق خافوا وتغير كل تفكيرهم وانسحبوا عن مسلم بن عقيل. فالناس اللي بالعراق قامت تقول ما لنا والدخول ما بين السلاطين، أي بمعنى احنا شعلينا ونتدخل بيناتهم، كل من يقول يا روحي. فبدت الناس تنسحب واحد واحد عن بيعة الإمام الحسين، وبقى بس مسلم بن عقيل وحده. ومو بس هاي خطية، مسلم بن عقيل صار مطلوب للحكومة هناك، فجيش يزيد قام يدور عليه ويريد يقتله لحد ما عرفوا مكانه. فطبوله تقريبا 200 واحد شايلين سيوف، فظل مسلم بن عقيل يقاتلهم وحده وماكو واحد وياه، فظل يقاوم بيهم لحد ما القائد مال الجيش مالتهم اسمه محمد بن الأشعث، هذا أمر الجيش انه يوقفون قتال، ووعد مسلم بن عقيل قال له اذا تسلم روحك راح نعطيك الامان وما راح نأذيك، لحد ما خدع مسلم بن عقيل وقبضوا عليه. من قبضوا عليه اخذوه صعدوه فوق سطح مال قصر، وشمروه من فوق. كان يوقع ويستشهد، وهو يعتبر أول شهيد من شهداء الإمام الحسين عليه السلام، ولا واحد من أهل العراق وقف وياه. فالإمام الحسين عليه السلام ما يدري باللي صار، وما يدري مسلم بن عقيل انقتل، وما يدري بأهل الكوفة صاروا ضده، ولا راح يدري راح يظل غريب ووحيد هو وعائلته هناك، ولا عند ناصر ينصره. فكما قال في المعركة ألا من ناصر ينصرني. الإمام الحسين عليه السلام ظل يمشي هو وأهله وأصحابه 1470 كيلومتر. طلع من المدينة المنورة يوم الثلاثاء سنة 60 هجرية وهو وياه 72 شخص بس، ووصل بسنة 61 هجرية. ما يدري راح يواجه جيش مكون من 30,000 مقاتل. من وصل الإمام الحسين عليه السلام للكوفة إجا كم واحد بلغه قال له ترى مسلم بن عقيل انقتل، فبشكل عام عرف إنه أهل الكوفة خذلوه، فقعد يخاطب جماعته 72 شخص قال لهم لقد قتل مسلم بن عقيل ولقد خذلونا أهل الكوفة، فمن أحب منكم الانصراف فلينصرف غير حرج عليه وليس عليه ذمام. أي بمعنى قال للجماعة اللي إجوا وياه ترى أهل الكوفة باعونا وماكو واحد ويانا، اللي يريد منكم ينسحب خلي ينسحب وما عليه أي ذنب. فجماعته قالوا له والله لا نبرح من مكاننا ونذوق كما ذاق مسلم،
يا أخي إيش قد حلو هذا الوفاء. فالإمام الحسين قرر يعوف الكوفة هو وأهله وأصحابه لحد ما وصل الكربلاء. فوصل الإمام الحسين عليه السلام وقرر يبقى بكربلاء، تحديدا بمكان اسمه الطف. فأول ما وصل هناك لقى شخص اسمه عمر بن سعد. وشخص بصفه اسمه الشمر ابن ذي الجوشن، وكان وياهم جيش كلش كبير. فهذول اجوا للإمام الحسين قالوا له نريدك تبايع يزيد، واذا ما بايعت راح نقتلك ونقتل اهلك وكل اتباعك. فالإمام الحسين اجتمع ويا اصحابه وفهمهم على الموضوع، وقال لهم انا مستحيل ابايع واحد مثل يزيد وراح يعلنون علي الحرب. الإمام الحسين كان وياه أصحابه وعائلته وأبنائه، كانت وياه أخته زينب وبنته سكينة وابن علي المعروف باسم زين العابدين. فهذا ابن علي كان كلش مريض، لهذا السبب هو يعتبر الوحيد اللي ما قاتل بالمعركة. وكان ويا الإمام الحسين أخوه اسمه العباس، ووياهم طفل رضيع ابن الإمام الحسين اسمه عبد الله، وهذا كان عمره أشهر. ووياهم بقية من النساء زوجات الإمام وبناته وبنات أخوه ومجموعة من الأطفال. يعني باختصار كل عائلته وياه. طبعا الإمام الحسين عليه السلام كان عنده أخ اسمه العباس مثل ما قلت لكم. هذا كان مو بس أخوه، لا، هذا كان أخوه وابنه وصديقه الروح بالروح. العباس كان كلش يحترم الإمام الحسين، بحيث من كان يحكي وياه يقول له سيدي، ما يقول له أخي، لأن كان يعتبر الحسين إمامه قبل ما يكون أخوه. هذا العباس كان شكله كلش حلو، بحيث يصيحوا له قمر بني هاشم، وكان طويل وجسمه كلش ضخم. يقولون من كثر ما العباس كان طويل، من كان يصعد على الحصان كانت رجله تطخ بالقاع. فكان الإمام العباس هو الذراع الأيمن للحسين، وكان جيش يزيد الكل يخاف منه. ظل الإمام الحسين عليه السلام بكربلاء محاط بجيش كلش كبير داير مدايره بدون لا أكل ولا مي. قبل الناس كانوا يشربون مي من الأنهار، فبكربلاء كان أكو نهر اللي هو حاليا نهر الفرات. فعمر ابن سعد اللي كان مسؤول على جيش يزيد كان مخلي 500 جندي محاوطين هذا النهر. حتى الإمام الحسين وأهله ما يوصلون يمه ويشربون منه. كل هذا الشيء على مود يخلون الإمام الحسين يستسلم ويبايع يزيد بن معاوية. فالإمام الحسين عليه السلام وأهل بيته كلهم صار لهم أيام ما ضايقين قطرة مي. والإمام الحسين كان عنده طفل رضيع يبكي لأنه عطشان. فكان الإمام الحسين عليه السلام يروح لهم للجيش يقول لهم أريد مي، إذا مو إلي للأطفال. كانوا يرفضون ما ينطوا. فالإمام الحسين صاحب أعلى صوته قال لهم هل تعلمون أن جدي رسول الله؟ قالوا له نعم نعلم. فقال لهم هل تعلمون أن أمي فاطمة بنت محمد؟
فقال له نعم نعلم. فقال لهم هل تعلمون أن أبي علي بن أبي طالب؟ فقال له نعم نعلم. قال لهم هل تعلمون أن هذه عمامة الرسول التي أرتديها؟ قال له نعم نعلم. فقال لهم لم تستحلون دمي؟ أي بمعنى ليش تريدون تقتلوني؟ فقال له لقد علمنا ذلك كله ونحن غير تاركيك حتى تذوق الموت عطشا. فكان حوار كلش مؤلم، وأصوات بكاء الأطفال داير مدايره، ومشهد فظيع يعجز اللسان عن وصفه. لحد يوم 10 محرم، وهذا هو يوم المصيبة. الإمام الحسين من شاف إنه الأطفال وصلوا لأشد مرحلة من العطش، أمر أخوه الإمام العباس إنه يروح للنهر يجيب لهم مي حتى لو يقاتلهم. فراح الإمام العباس بكل شجاعة، وقدامه جيش كلش كبير وهو وحده. قتل منهم عدد كلش كبير. فقبل لا يقاتلهم قال بيت شعري كلش مشهور بهذا وقتنا، يقول إني أنا العباس أغدو بالسقى لا أخاف الشر يوم الملتقى. فكل الجيش انهزم من عنده لحد ما وصل على النهر. من وصل للنهر كان عطشان بشكل مو طبيعي، فمد ايده وشال المي يريد يشرب ما قدر. اتذكر اخوه الحسين فقال يا نفس من بعد الحسين هوني، وذب المي وما شربه، ما راد يشرب المي قبل اخوه. الله على الاخوة والوفاء. الامام العباس وحده مدرسة تتعلم منها الاخوة والشجاعة، فاخذ مي من النهر وصعد على الحصان. فكان اكو واحد مسوي له كمين وخاتل ورا الشجرة. فأول ما اجى
فاضل موقف وروح. أحبك يا أبو فاضل، موقف وروح. ضربوه على ايد اليمنى قطعوها. أحبك يا أبو فاضل، موقف وروح. الإمام العباس من قطعوا ايده قال بيت شعري: والله إن قطعتم يميني إني أحامي أبدا عن ديني وعن إمام صادق اليقين نجل النبي الطاهر الأمين. فظل يقاتلهم بكل ما عنده من قوة لحد ما قطعوا إيده اليسرى. فالروايات تقول من قطعوا ايديناته اثنيناتهن ظل شايل المي بحلقه ويمشي على حصان يريد بس يوصل للمخيم مال الإمام الحسين. فآخر شي ضربوه بالعمود على راسه. أحبيك الجروح بترفض تهيد. وهنا لأول مرة بحياته يصيح: أخي يا حسين ادركني. مع العلم هو طول حياته يصيح لسيدي يا حسين. فإجا الإمام الحسين عليه السلام شاف أخوه واقع بالقاع، فصاح الإمام الحسين عليه السلام: الآن انكسر ظهري وقلت حيلتي. فاستشهد الإمام العباس وهو تارك أعظم مثال للشرف والوفاء. فأصحاب الإمام الحسين عليه السلام بدأوا يضحون بنفسهم واحد ورا واحد، وبدأوا يستشهدون واحد ورا الثاني. فما بقى غير الإمام الحسين وش كم واحد وياه والأطفال والنساء. فصاح الإمام الحسين: هل من موحد يخاف الله فينا؟ هل من مغيث يرجو الله في إغاثتنا؟ فراح الإمام الحسين عليه السلام يودع أهله وأولاده، ويودع أخته زينب. أنا عطشان صح، بس ما شغلني الماي، لكن لو تركتك ينشغل بالي. فشاف ابن عبد الله الرضيع طفل عمره أشهر وراح يموت من العطش. فشال الإمام الحسين وطلع بيه الجيش يزيد. بلكت قلبهم ينكسر عليه، فقال لهم: ما بقي غير هذا الطفل، إن لم ترحموني فارحموا هذا الطفل، لقد جف اللبن في صدر أمه. فكان أكو واحد اسمه حرملة ضرب سهم على الطفل الرضيع. موادع غالي راح يفارق الغالي. اجا هذا السهم برقبة الطفل، فدم هذا الطفل نزل على كف الإمام الحسين وشمره للسماء. بوقتها يقولون السماء صارت حمراء. فتقدم الإمام الحسين عليه السلام وهو منتظر لحظة استشهاده. فعمر بن سعد قائد جيش يزيد قال للجيش، قال لهم: اعطوني سهم، خلوني اني اول واحد اضرب على الحسين، وشهدوا بهذا الشيء قدام الامير يزيد حتى يكافئني. فالجيش ضربوا السهام على الامام. فالإمام الحسين قال الجيش يزيد: ويلكم على ما تقاتلونني، على حق تركته أم على شريعة بدلتها أم على سنة غيرتها؟ فقالوا له: نقاتلك بغضا منا لأبيك وما فعل بأشياخنا. فبكى الحسين وقال: إن كان دين محمدا لم يستقيم إلا بقتلي فيا سيوف خذيني. فانطلقت السهام عليه وإجت على صدره. فوقع الإمام الحسين عليه السلام وقال: بسم الله وبالله وفي سبيل الله وعلى ملة رسول الله. وصاح: وجداه ومحمداه. قدمت وعفوك عن مقدمي، حسيرا أسيرا كثيرا ظمي.
فمذ كنت طفلا رأيت الحسين منارا إلى ضوئه أنتمي، ومذ كنت طفلا وجدت الحسين ملاذا بأسواره أحتمي، ومذ كنت طفلا عرفت الحسين رضاعا وللآن لم أفطمي. بعدين اجا واحد اسمه الشمر، نزل على صدر الحسين، نفذ العملية وشال راس الإمام الحسين وحطه على رمح. عبالكم باللي سووه هذا انتصروا؟ لا. عبالكم باللي سواه يزيد وأتباعه نصر؟ لا. الانتصار الحقيقي انحسب للإمام الحسين عليه السلام، لأن دم الإمام الحسين عليه السلام انتصر على السيف، وقصته خلدها التاريخ، والناس تبكي عليه وتذكره لحد هذا يومنا. الناس بهذا وقتنا قامت كلها تصيح لبيك يا حسين، من كل الديانات ومن كل الطوائف ومن كل البلدان. كلها تصيح لبيك يا حسين. فالسلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين.